خليت يوتيوب، خليت هذا، خليت ما انتما كملوا معايا الفيديو يا احلى ناس ديالي، جزاكم الله بخير. ديروا لينا j'aime وما تبخلوش علينا باشتراكات، ونتمنى لكم الصحة والراحة ان شاء الله. يلا هانتوما تبعوا الريسيطه من الاول حتى الاخر يا احلى ناس ديالي، يا احلى متبعين ديالي، جزاكم الله بخير. السلام عليكم يا احلى ناس ديالي، يا احلى متبعين ديالي، يا الناس الاوفيه ديالي، يا اللي تيدخلوا تيشوفوا لي الفيديوهات، كي زينين كي خايبين. تنشكركم بزاف بزاف بزاف، وتحية لكم، ونتمنى لكم الصحة والسلامة وطول العمر. وتنتمنى لكم اللي عنده وليداتو الله يكبر ليه وليداتو في عزهم، واللي وليداتو كبار الله ييسر لهم الامر، الله يسهل عليهم بشي خديمات زينين. اليوم نبقى نبدل. أنا اليوم بغيت ندير معكم هاد cuajada هادي بهاد هذا الحليب sin lactosa. بسم الله يا بركة الله. دابا شنو ها هي في هاد الكاسرونه تتعجبني غليظة وفيها النوامر باش تنعرف شنو. بسم الله يا بركة الله. الحريره ما شاء الله، راه حنا كاع المغاربة كلشي تيدير الحريره. اي حاجة بغينا نديروها الحمد لله والشكر لله. واليوم غندير معاها هاد التمر هذا كيف ما شفتوا، حيت انا ما شاء الله شوف على تمرتي تنصل بوحدو من العظمة. التمر ديال الدزير زويون. بغيت نشاركها معاكم عادي، يعني نتشاركوا مع بعضياتنا الحاجة البسيطة جدا. انتم شوفوا والله الا تيتنصل بوحديتو من العظم مزيون ما شاء الله. انتم علاش؟ حيت انا ما نديرش السكر فيه. او تتصاوبوا الفطور عادي كي ايها الناس البساطة. هذا شوية الحريره، شوية الملاوي، شوية العصيرات، هذه المهم بحال الناس كلهم. انا تنبغي نشارك معكم غير الحاجة اللي بسيطة بزاف كاع، هذا هو اللي تنبغي نشارك معكم. تحية لكم بزاف بزاف. درت فيه التمر خير ربي. سي دابا باش داك التمر شحال كندير؟ ندير صبري من هذيك تنجيبها من الميركادونا، ولكن فاش جربتها هذه زويونه هذه. ال flan ما تنديروش علاش؟ فيه حلو بزاف، حيت ديك المرة درتو ما شاركتوش معكم والله ما عقلت، وطلع ليا المهم ما عجبنيش فيه الحلاوة بزاف. انا كاع الحاجة الحلوة رانا ما ناناش انا فيها تلي. باقي ما حطيته فوق النار. المهم ديك الساعة فاش يطيب انا مع الخواتات ديالي وبالتزيين ديالو، ونقد العلم ولله ندير شي حاجة اخرى لا قديت. علاش لا طلع الفيديو ديال شي حد عندنا، علاش لا ما نعاونوهش وما نديروش j'aime، يعني ما خاسرين والو. كاين الويفي في الدار، كاين كلشي. ما بالنسبة تنهضر على اللي عندهم الاخوات والخوت اللي عندهم الويفي، زعما اللي جالس ما التليفون تيدور في يدي. مبغيتش التصاور يجيو عوجين كاع. صافي. بدا طالعه في ديك الفيضه د الحليب. اول مرة غنديرو بهذا الحليب سيلاكتوسا ديال بحال اللي عنده الحساسية في مصران ولا في المعدة ولا. انا كنخرجوا ليا الطبيب على حساب نزار، كانوا تيضروه الحلاقم ديالو، وقال لي الطبيب اش من النوع ديال الحليب اللي تبقاي تعطيه باش ما يضرش فمو والحلاقم وداك الشيء، مع محيدين منه ديك الدهنيات ومحيدين منه بزاف ديال الحوايج. نتسنى واحد شوية باش ما نخليش الحليب ديالنا يتحرق لينا. داك التمر تبارك الله تفرتت. عيب الطراب هذا الزيت ما بقاش فيه كاع شوية. داكشي اللي بقى هو اللي تهز في هاد الشبكة هادي. مع داك البودر تا هو ديال سميتو نضربو باش ما يبقاش محبب، ما تيبقى لما مسكليتيش مزيان تيبقى محبب في سميتو في الحليب، باش يطلق داك الجهد ديالو باش الحليب ديالنا ما شاء الله يروب. صافي. بسم الله وبركة الله. اللون ما تيبقاش بيض، اللون تيولي مخلط ما شاء الله بالتمر. مرة كنت درت بالزبيب حتى هو، حتى الزبيب تيجي فيه مزيون. عاد تندير ليه واحد الزين ديال الفريز. تنجيو من الجامع تنبغيو شي حاجة بحال هكا ناكلوها. الله يقبل كل واحد والله يقبل الجميع. اماتي محمد الصيام الصلاة الله يرحم مخلوقه انا بالرواح. المهم هانتوما الخواتات ديالي فاش غيبرد وغنزينو نتلاقى بالخواتات ديالي معكم. خوت ديالي الخواتات ديالي، ها هي الكواخاده ديالي كملتها ما شاء الله. كيفاش جات ما شاء الله ما شاء الله. خليت لكم الصحة والراحة ودوموا في رعاية الله.